السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم واحد الفيديو خاص، ندير لكم مقارنة ما بين واقيه ديال الشمس اللي استعملت وشنو اللي غادي نبقى نستعملو وشنو اللي ما غاديش نولي نشريه مرة اخرى، ونقول لكم السبب علاش ما غاديش نولي نستعملو. بقاو معايا في هذا الفيديو باش تعرفوا التفاصيل كاملة عليهم. اول حاجة البنات، غادي نبدا لكم بالمنتوجات اللي جربتهم وما غاديش نولي نستعملهم مرة اخرى، اللي هو اول واحد جربته، نقول لكم دابا مده ديال 4 سنين جربته، هو فيشي. ما وافقنيش فيشي، ما عجبنيش، كان كيزرق لي البشرة ديالي. عطيتو، كنت كنديرو المرة الاولى، قلت وقيلا غير ما دخلني الشك، قلت لا ما يمكنش. استعملته المرة الثانيه، السيمانة الاولى، الثانية حبستو صافي. لقيت البشرة ديالي كنحس بها زرقاء، كنشوف هكا في المراية كيبان لي اللون ديال البشرة ديالي ولا زرق، صافي حبستها. وملي بقيت كنسول ونبحث قالوا لي راها ما وافقاتكش، وانا البشرة ديالي عادية جافه، مرة كتكون عادية مرة جافه. في الوقيته ديال الصيف راها عاديه، في الوقيته ديال البرد كتنشف لي. صافي ما وليتش استعملته من داك الوقت. دابا راه مده ديال 4 سنين ما صافي ما عمري ما استعملته. ولقيت انه بزاف ديال الناس صراحة ملي كنقول لهم واش نعطيكم فيشي ولا، كيقول لك لا كتزرق لنا البشرة ديالنا. وكاين عاوتاني اللي كتوافقوا، انا صراحة ما وافقاتنيش هاد فيشي. ثاني حاجة اللي هي فوتو وايت، حتى فوتو وايت حتى هي زرقات لي البشرة ديالي، ما عجبتنيش. شفتهم داك الوقت كيديروا هضروا عليها بزاف، دايرين عليها واحد الضجة كبيره. جربتها هي مور فيشي، درت فيشي ما عجبتنيش، ودرت موراها فوتو وايت حتى هي ما عجبتنيش، زرقت لي البشرة ديالي. هذه كتصلح جميع انواع البشرة نتاع فوتو وايت، صراحة ما عجبتنيش هذه، ما غاديش نولي نستعملها مرة اخرى. وصراحة راه مده دابا طويلة ما وليتش استعملتهم ولا عطيتهم فرصة ثانيه، ما عاودتش من داك الوقت. هذه عاد كي جربتها ماشي بزاف، افين ماشي بزاف باش استعملتها، هي زوينة ما زرقتليش البشرة ديالي. المشكل ديالها سائله بزاف، كتجي سائله ملي كنديرها كتخلي لي البشرة ديالي بحال اللي نقول لكم بحال درت لها الماء. ما عجبتنيش هي، ما زرقت لي لا البشرة ديالي لا والو. هذه الناس اللي عندهم البشرة sensible و sèche، ما عرفتش واش غير درتها في هاد الوقيته ديال البرد ديال الصيف ما وافقتنيش، يقدر في الوقيته ديال البرد توافقني يشربها البشرة ديالي. دابا لا ما شربتهاش البشرة ديالي، ما عجبتنيش، سائلة، جاتني سائلة بزاف وزرقيه، ما زرقتليش البشرة ديالي. هذه حتى هي ما غاديش نستعملها دابا، يقدر نستعملها في الوقيته ديال البرد وغادي نشوف واش غدير لي نفس المشكل، لحقاش ملي كنديرها كتبقى هكا في البشرة ديالي ميها. ما عجبتنيش هاد افين، هي زوينة حتى التقييم ديالها في داك l'application كتعطي تقريبا شي 90% انها زوينه، داكشي علاش زعمت عليها واستعملتها، ولكن ما عجبتنيش، سائلة بزاف. دابا غادي نبدا معاكم شنو اللي غادي نولي نستعمل واللي استعملتهم وغادي نولي ان شاء الله نستعملهم. ونبدا معكم باول حاجة اللي هو جربته، هو هذا سيراف ديال البشرة الجافه العادية. هذا جربته البنات في الوقيته ديال البرد، هذا السيراف كنستعملوه غير في الوقيته ديال البرد، فيه مرطب وفيه écran، يعني ما كتحتاجيش في الوقيته ديال البرد تحتاجي مرطب، غير هو كافي. صراحة عجبني بزاف هذا كننصح باي وحده عندها البشرة ديالها جافة بزاف انها تاخذه في الوقيته ديال البرد. كيجي في شي مرات في pack وشي مرات كيجي غير بوحديتو. هذه البنات واعرة والله، خطيرة بزاف في الترطيب، فيها ترطيب وفيها حماية من اشعه ديال الشمس. بشره normale sèche، البشرة العادية الجافه. صراحة هذه كندوز بها البرد، كنديرها غير هي كتوافقني، ما كتخليليش داك القشور بويض في البشرة ديالي، البشرة كتبقى رطبه. صراحة كنصح بها، هذه كنستعملها انا غير في وقيته ديال البرد، زوينة بزاف. لا روش بوزي حتى هي غادي نولي نستعملها، راني حاطه لكم فيديو عليها، حتى هي وافقتني صراحة زوينه. كيجي معها هذا تكوني خارجه، الحرارة في البشرة ديالك، الشمس تعرضتي، كديري في الثلاجة، ملي كتدخلي كترشي على البشرة ديالك كيعطيك واحد البرودة للوجه ديالك. صراحة هذه غادي نولي نستعملها، وغادي نستعملها في الوقيته ديال الصيف. زوينة هذه، غادي نستعملها هذه المره، لحقاش درت هذه اخر مرة Avène ما عجباتنيش، غادي نرجع La Roche-Posay. Eucerin حتى هي زوينه، Pigment Control حتى هي راني هضره لكم عليها في القناه، حتى هي زوينه، غادي نولي نستعملها. Bioderma حتى هي زوينه، هذه كتصلح جميع انواع البشره، وكاينه فيها هذا l'emballage جديد، كانت l'emballage القديم غير البشرة الحساسه. هذه حتى هي زوينه، فيها teintée وفيها l'invisible، حتى هي نستعملها زوينه، واللي عنده بشره حساسة راها زوينة ليه بزاف. حتى هي راني حطاها لكم في القناة بالتفاصيل. Daylong كتجي على شكل حليب، حتى هي زوينه، حتى هي نستعملها. نقدر حتى هي دابا نرجع نستعملها، ما عنديش مشكل، وافقاتني، ما دارت لي حتى شي مشكل، ما زرقت لي البشرة ديالي ما والو. واخا هي راه خفيفة وما كانتش كتخلي لي البشرة ديالي بحال ميها بحال Avène. كيف قلت لكم هاد Daylong غادي نرجع نستعملها حتى هي، ما عنديش مشكل فيها. هادو Daylong، Eucerin، Bioderma، La Roche-Posay، CeraVe، هادو غادي نستعملهم، ومازال كاينين شي وحدين غادي نجربهم ان شاء الله، وغادي نقول لكم شنو كاين. Avène لا ما نستعملهاش، Photowhite ما نستعملهاش، فيشي ما نستعملهاش، هادو صافي ما نستعملهمش. وغادي نزيد نجرب ان شاء الله. انا هادو شاركت معكم بحكم التجربة ديالي الشخصيه، وكتبقى كل وحده والبشره ديالها. وعندكم شي سؤال ولا شي écran حايرين فيه وبغيتو نجربو، قولوا لي، كتبوا لي في commentaire، انا غادي نجربو ان شاء الله. نحاول نجربهم تقريبا كاملين ونشوف اللي زوين وشنو واش كيزرقوا البشرة ولا لا. كتبوا لي النوع ديال البشرة ديالكم باش نخلي لكم ندير لكم فيديو، نحاول ندير لكم فيديو ان شاء الله على كل وحده. هادو كاملين هادو جربتهم، راه اختاريت معكم اللي غادي نولي نشريه واللي ما غاديش نشريه. نتمنى ان شاء الله نكون فدتكم في هذا الفيديو. خليوا لي commentaire. الناس اللي كيشوفوا اول مرة القناة ديالي ما ينساونيش ب abonner، تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. يلا بسلامه عليكم، تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم.